اخواني السلام عليكم. هاي التينة اللي زرعناها قبل تقريبا شهر ونص شهرين. طبعا هي تعتمد على مي المسقى، بس المسقى هذا ما بي مي دائما، والتين يحب مي، لذلك واكو هنا منظومة تنقيط راح نسوي او راح نمد لها انبوب للتنقيط، حنمد لها صوندة للتنقيط. شو راح نسوي احنا؟ هاي الجاية اي منا، راح نطلعها اي منا رايحة اللي هنا، نقصها من منطقة مقابلها. بعد ما قصيناها نربط بها هذا التقسيم، ياخذ منها يودي هيك وينطي هاي الجهة هم. بعدها نربط الصوندة هاي بالتقسيم. بعدها نهايتها حاطين هذا القفل، اي منا راح نسوي فتحة ونربط بيها القطارة. المي هسه مفتوح على شقة ثانية من البستان، لما نكمل سقي ذيك الشقة ونفتح سقي هاي نشوفكم النتيجة. وهاي احد ميزات منظومات التنقيط، تقدر تطورها شو وقت ما تريد. اذا عجبكم الفيديو حط لايك وعلق وسوي مشاركة وتابعونا على مود الفيديو يصعد والحساب يصعد وتعم الفائدة على الجميع.